Dans ma tirelire, j'ai des pièces de 2 dirhams et des pièces de 5 dirhams. J'ai en tout 50 pièces pour un montant de 139 dirhams. Combien y a-t-il de pièces de chaque sorte dans ma tirelire؟ لا تيغليغ بالعربيه هي حصاله النقود، يعني واحد الصندوق كيديروا فيه الاطفال الفلوس كيجمعوا فيهم القطع النقديه. في حصاله النقود عندي قطع نقديه من فئه 2 دراهم وقطع نقديه من فئه 5 دراهم. المجموع ديال القطع النقديه اللي عندي هي 50 قطعه نقديه. الاجمال يعني العدد ديال الفلوس اللي عندي كل شيء هي 139 درهم. السؤال هو كم عدد القطع النقديه من كل فئه، يعني من فئه 2 دراهم ومن فئه 5 دراهم اللي كاينه في حصاله النقود. المطلوب في السؤال هو معرفه عدد القطع النقديه من فئه دو شاك سورت، يعني من فئه 2 درهم و5 دراهم. غنديروا شوا دي deux inconnus، اختيار المجهولين. سوا اكس لو نومبر دو بيس دو 2 درهم، يعني يكون اكس عدد القطع النقديه من فئه 2 درهمين، و إيكغيك هو عدد القطع من فئه 5 دراهم. حسب المساله مكتوب جي اون تو 50 بيس، يعني مجموع القطع النقديه هي 50. Dans ma tirelire j'ai en tout 50 pièces. alors شنو المعنى؟ راه اكس ديال العدد ديال لي بياس ديال 2 دراهم و y عدد ديال لي بياس ديال القطع ديال 5 دراهم، اذا اكس زائد y كتساوي ماذا؟ كتساوي 50. هذه هي المعادله الاولى. المعادله الثانيه dans ma tirelire j'ai des pièces de 2 dirhams et des pièces de 5 dirhams pour un montant de 139 dirhams. alors عندي لي بياس ديال 2 دراهم وحنا مثلنا لي بياس ديال 2 دراهم باكس، اذا 2 في اكس زائد ومثلنا لي بياس ديال 5 دراهم باي، اذا زائد 5 في ايكغيك. وشحال لو مونطون توتال ديال هذوك لي بياس؟ القيمه ديالهم هي 139، اذا كتساوي 139 بكل بساطه. اذا النظمه شنو هي؟ النظمه تتكون من المعادلتين اكس زائد ايكغيك كتساوي 50، والمعادله الثانيه اللي هي 2 اكس زائد 5 ايكغيك كتساوي 139. إذا دابا la mise en système d'équation du problème est x plus y égale 50, 2x plus 5y égale 139. دابا خصنا نديرو la résolution du système d'équation. إذا على بركة الله، واش بغيتو نديرو طريقة التأليفة الخطية أو طريقة التعويض la combinaison linéaire ou substitution؟ يلا شنو بغيتو؟ نكملو بطريقة التأليفة الخطية؟ تعويض. يلا نديرو التعويض. واخا مثلا حنا هذه المعادله الاولى، هذه المعادله الثانيه، حنا اون فا اكسبريمي باغ اكزومبل اكس اون فونكسيون دو y في المعادله الاولى، بمعنى غادي نعبروا على اكس بدلاله y في المعادله الاولى. اذا غادي نخليو اكس في الطرف الايسر و y غنردوه في الطرف الايمن. اذا هاد y غنردوه للطرف الايمن اش غيولي ناقص y، اذا ناقص y غتولي 50 ناقص y هكذا. جيد. ودابا راه اكس راه كيساوي 50 ناقص y، حنا في المعادله الثانيه غادي نحيدوا اكس نديرو في بلاصتو 50 ناقص y مباشره، او عاد نكتبوا حنا المعادله الثانيه ومن بعد عاد نعوضوا. اذا 2 اكس زائد 5 y كتساوي 139. الو ودابا اش غادي نديرو؟ دابا المعادله الاولى راه اكس كتساوي 50 ناقص y، نخليوها هكذاك. المعادله الثانيه غادي نحيدوا اكس غنضيفوا في بلاصتو 50 ناقص y، اذا 2 عامل ل 50 ناقص y كتساوي ماذا؟ زائد 5 y معذره كتساوي 139. اذا غتجي دير اكس كتساوي 50 ناقص y، 2 عامل ل 50 ناقص y غادي نديرو عمليه النشر. 2 في 50 اللي هي 100 مباشره، 2 في ناقص y اللي هي ناقص 2 y زائد 5 y كتساوي ماذا؟ كتساوي 139. إذا ألوغ
إكس كتساوي 50 ناقص إيكغيك. عندنا ناقص 2 إيكغيك زائد 5 إيكغيك، هي 5 إيكغيك ناقص 2 إيكغيك لا كتعطينا 3 إيكغيك. وهاد 100 غادي نردوها للطرف الأيمن غتولي ناقص 100، هي غادي تولي 139 ناقص 100 اللي غتعطي لينا، غنكتبها لكم بعد المحيا، 139 ناقص 100، و 139 ناقص 100 غتعطي لينا 39 بكل بساطة. إذا إكس كتساوي 50 ناقص إيكغيك، 3 إيكغيك كتساوي 39، إذا إيكغيك كتساوي 39 على 3، غادي نكتبها ومن بعد نمسح. 39 على 3 شحال كتساوي؟ كتساوي 13. إذا فوالا لقينا إيكغيك كتساوي 13. ودابا اش غادي نديرو؟ غادي نمشيو لهاد المعادلة الأولى، غادي نعوضو إيكغيك ب 13. إذا إكس شحال كيساوي؟ ألوغ إكس إيكال 50 موان إيكغيك اللي كتعطينا 13. دونك X égale à combien? 50 moins 13, c'est combien? C'est 37. Voilà, لقينا X و Y كتساوي 13. لقينا X يساوي 37 و Y كتساوي 13. دابا خصنا نديرو التحقق من الحل المحصل عليه، vérification du résultat. اش غادي نديرو؟ غادي نجيو المعادلة الأولى، غادي نعوضو X ب 37 و Y ب 13، غنشوفو واش غادي نحصلو على 50. وكذلك في المعادلة الثانية غادي نعوضو إكس ب 37 و إيكغيك ب 13، نشوفو واش نلقاو 139. إذا إكس زائد إيكغيك غادي نديرو في بلاصة إكس 37 و في بلاصة إيكغيك نديرو 13. 37 زائد 13 كتساوي 50 هي اللي عندنا في المعادلة. إذا الزوج 37 13 يحققان المعادلة الأولى. نشوفو دابا المعادلة الثانية، 2 إكس غنديرو في بلاصة إكس 37 زائد 5 إيكغيك وفي بلاصة إيكغيك غنديرو 13 كتساوي 2 في 37 كتعطي لينا 74، 5 في 13 هي 15 كنحتفظو بخمسة بواحد إذا 65، 74 زائد 65 كتعطي لينا 139 والنيت هي اللي عندنا، داك العدد هو اللي عندنا 139 هو اللي عندنا في المعادلة الثانية. إذا الزوج 37 13 يحققان المعادلة الثانية. إذا الحلول اللي لقينا صحاح 100%. وفي التالي نكتبو لو نومبر دو بييس دو 2 درهم اي 37 et لو نومبر دو بييس دو 5 درهم اي 13. إكس كيمثل عدد القطع النقدية من فئة 2 دراهم، و إيكغيك اللي كيساوي 13 كيمثل لنا عدد القطع النقدية من فئة 5 دراهم. دابا غادي نستعملو الطريقة الثانية اللي هي طريقة التأليفة الخطية لحل هاد النظمة. لاحظوا جيدا، عندنا في المعادلة الأولى عندنا إكس، مثلا بغينا حنا نإليمينيو علينا إكس. المعادلة الأولى عندنا إكس، المعادلة الثانية عندنا 2 إكس. شكون اللي كبير؟ 2 إكس، 2 إكس أكبر من إكس. شنو هو لوبوزي ديال 2 إكس؟ يعني العكس ديال 2 إكس. غنديرو كان عندنا عدد موجب نديرو سالب، إذا ناقص 2 إكس. في المعادلة الأولى عندنا إكس وحنا بغينا ناقص 2 إكس، فاش غنضربو إكس باش يكون عندنا ناقص 2 إكس؟ غنضربو في العدد ناقص 2. إذا غنضربو المعادلة الأولى في العدد ناقص 2 بكل بساطة. بكل بساطة غادي نضربو المعادلة الأولى في العدد السالب ناقص 2 باش غادي نحصلو على ناقص 2 إكس في المعادلة الأولى، وعندنا المعادلة الثانية عندنا 2 إكس. منين نجمعو طرفي المعادلتين طرف بطرف غادي نتخلصوا من إكس، لأن ناقص 2 إكس زائد 2 إكس تساوي الصفر. إذا ناقص 2 عامل لإكس زائد إيكغيك تساوي ناقص 2 في 50. راه كنضربوا الطرف الأيسر والطرف الأيمن في العدد ناقص 2، وعندنا 2 إكس زائد 5 إيكغيك كتساوي 139. إذا ناقص 2 عامل لإكس زائد إيكغيك غادي نقوموا بعملية النشر. إذا ناقص 2 في إكس اللي هي ناقص 2 إكس، ناقص 2 في إيكغيك اللي هي ناقص 2 إيكغيك، وناقص 2 في 50 هي ناقص 100.
وعندنا المعادلة الثانية 2x زائد 5y تساوي 139. كما تلاحظون المعادلة الأولى عندنا ناقص 2x، المعادلة الثانية عندنا 2x اللي هو المقابل ديال العدد ناقص 2x. إذا غادي نجمعوا طرف بطرف باش نتخلصوا من المجهول x. إذا ناقص 2x ناقص 2y غادي نجمعوا الطرف الأيسر مع الطرف الأيسر زائد 2x زائد 5y تساوي، ونجمعوا الطرف الأيمن مع الطرف الأيمن ناقص 100 زائد 139. إذا ألوغ ناقص 2x زائد 2x كنختزلوا بها كتعطينا صفر، ناقص 2y زائد 5y كتعطينا 3y اللي كتساوي معذرة نسيت 9 ناقص 100 زائد 139 كتعطينا 39. عندنا y مضروب في العدد 3، إذا خصنا نقسموا طرفي المعادلة على العدد 3. في الطرف الأيسر إلا قسمنا على 3 كنختزلوا ب3 كتبقى لنا y، والطرف الأيمن كتكون عندنا 39 على 3 اللي كتعطي لنا 13. إذا y يساوي 13. شنو غادي نديروا؟ واش نعوضوا في المعادلة الأولى نعوضوا y 13 ولا في المعادلة الثانية الأولى؟ أنا كان من الأحسن نعوضوا في المعادلة الأولى، يعني remplaçons y dans l'équation 1 par، غادي نعوضوا y بالعدد 13. هذه هي المعادلة الأولى وهذه المعادلة الثانية. إذا غيكون عندنا x زائد y قلنا 13 كتساوي 50. غنردوا 13 للطرف الأيمن غتولي ناقص 13 كنبدلوا الإشارة. إذا x شحال كيساوي 50 ناقص 13 هي 37. إذا حل ديال هذه النظمة هو الزوج 37 13. هذه هي الطريقة ديال التأليفة الخطية. سالينا التمرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.